انت طرشت في دماغك يا عيطه، بتغنى عليا من بهجت؟ ده ابويا. بلا ابوك بلا امك. بلا ابوك بلا امك. انتوا كل شويه قاعدين تتسايروا في حته. الناس كلت وشي. وش مين يا ابو وش؟ يا راجل عيب عليك ان نتساير قال. ما انت عارف اننا بنتكلم ونتحاسب عشان الشراكه اللي ما بيننا. فضيها. اديله نصيب واشتغلي بنصيبي ونخلص. نصيب ايه يا ابو نصيب؟ انت نسيت ان بهجت هو اللي جايب لنا التراخيص؟ ولولا كان زماننا بوابين عماره لحد دلوقتي، وبفلوسه اللي بدينا بيها كبرنا الكشك ده وبقيت من اصحاب الاملاك يا عيطه. انت بتعايريني يا نعناعه؟ يا اخويا لا تعايرني ولا عايرك، الهم طايلني وطايلك. استهدى بالله كده وروح شوف اكل عيشك. على فكره بقى انت لما بتقفل شكلك بيبقى وحش قوي، ما تزعلش مني بقى يا اخويا. والله ايه مالك في ايه؟ سدت نفس الزفته اللي اسمها نعناع دي. ما عادش اللي يسد نفسك. الله روق كده امال. هي لما ضاقت حلقتها حصل ايه؟ فرجت وكنت اظنها لا تفرج. شفت كنت اظنها؟ طب قولها لنفسك. يلا بينا بقى نطلع على السنتر. يلا بينا. احنا هنطلع على السنتر يا فهمي. حاضر يا فندم. الاخبار محمود ايه يا فهمي؟ بطلع عيني يا باشا. يا اخي بلاش افتراء، الواد مهذب وابن حلال. ده بس من اصل حضرتك. بقولك عرفان. البديع ده لو ما اتلمش انا هفضحه في السنتر كله. يوه يا بهجت مش كده يا جدع، بالراحه بالهداوه. هداوة ايه بس؟ انا مش عارف ماله الزمن ده، الناس كلها بقت حراميه. الناس ما بقاش بيملى عينها غير التراب. شفت الطلبه قد ايه يا عرفان؟ ده غير اللي جوه يقول لك ما بكسبش. امال بياخدوا ايه في المدارس كل دول لما بيجوا هنا؟ روح اسال عبد البديع وحش الكيمياء. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس النهارده يا اولاد درس مهم جدا، الا وهو استخلاص الحديد من خاماته. استخلاص الحديد من خاماته. استخلاص الحديد من خاماته. والحديد يا اولاد رمزه ايه بين اخواته؟ رمزه ايه بين اخواته؟ اف ايه وماليش فيه. اف ايه وماليش فيه. والحديد ينقسم الى نوعين، رمزه الذري 26، عدده الذري 26. نوع نقي وده جاي من السماء، نوع نقي جاي من السماء. نيزك ضرب الارض وبينما نيزك ضرب الارض وبينما. انما الحديد الشائع كله فيه شوائب، فيه شوائب يعني كده اسمه خام اللي فيه شوائب. واوعاك تاكل فسيخ تلاقي كبريت فوسفور زرنيخ، كبريت فوسفور زرنيخ وانت بتاكل فسيخ. بصوا يا اولاد الشوائب ايه في الحديد؟ كبريت فوسفور زرنيخ. طب عندي سؤال من الحصه اللي فاتت، الالومنيوم يتمغنط ولا لا يتمغنط؟ يتمغنط. يتمغنط ده ايه؟ انا امي الله يرحمها زمان كانت تنزل السوق معاها مغناطيس عشان تشتري حله الومنيوم. تو ما الحله تلزق في المغناطيس تعرف انها حله حديد ما هاش الومنيوم، لان الالومنيوم لا يتمغنط. كانت تلبسه الحله في دماغه، تمسك البياع وعينك ما تشوف الا النور، زي ما انا هلبسك القلم ده في وشك دلوقتي. الله يرحمك يا تيتا. كانت وحشيه كمان ولا ايه؟ مين الطالب المتدني اللي نطق اللفظ ده؟ مين؟ برضك جو المدرسه مش عايزين تنطقوا؟ طب لينا كلام بعد السكشن مع بعض. البديع. اهلا اهلا اهلا، صباح الخير يا استاذ بهجت. صباح الخير، تعال عاوزك. اخلص الحصه واجي لحضرتك. تحب نتكلم هنا قدامهم؟ لا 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 لا، امسكوا في الملزمه اللي معاكم دي واستخلص الحديد. استخلص الحديد. امرني يا استاذ بهجت، خير؟ ايه الحاجه المستعجله؟ محتاجه 40,000 دلوقتي. 40,000 جنيه مره واحده؟ هجيبهم منين دول؟ ما تخليش اقول لك نعمل جرد ونشوف هتقدر تجيبهم ولا لا يا عبد البديع. انت فاهم غلط يا استاذ بهجت. السنتر اصبح مصاريفه كتير، غاز وميه وكهرباء وخلافه، غير ان انا عينت مساعدين جدد حتى كله مثبت بالورقه. معلش يا عبد البديع يا اخويا، طب انت تقدر توفر كام من المبلغ دلوقتي؟ اهو كده الكلام اخده وعطا. اسمح لي بص في الخزنه اعرف فيها كام. اتفضل يا وحش.
الهداوة يا باشا، الهداوة. الحمد لله. اتفضل يا استاذ ماجد، ادي 20,000 جنيه. 20,000 بس؟ المحاضرة اللي أنت عاملها دلوقتي تغطي ال 20,000 وأكتر. لا اله الا الله، سعادتك بتقر علينا ولا ايه؟ ما يحسد المال الا اصحابه. خدهم دلوقتي وتحاسبوا بعدين. خدهم. دول يا دوب مصاريف عمر. طب وجميلة؟ دي هتصرف لها في عمر، هتصرف في جميلة. خدهم. طب على راحتكم انتوا، حلوا مشاكلكم، المكتب مكتبكم، اخلص الحصه بس وارجع لكم تاني.